والله بالخير، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم راح يكون فيديونا وعنوان فيديونا هو سلسلة العائلة الكوكبية، الجزء الثالث. طبعا اليوم راح يكون جزءنا هو انه اجوا بيت خوالي. فقبل ما نبدا حطوا like و share و subscribe، خليكم يطلع. let's go، يلا تعالوا تعشوا. انت بالبداية يلا خلينا نلعب بحابس حابس. روحوا جيبوا شيء من القاع، اي شيء. حابس، ايه حابس حابس حلوة. بس عارفين الحابس. تعالوا تعشوا، ماما مشتهية. كبي صارت متعوسة. تعال تعال تعشي، يلا قعدي. يما ما اريد. شنو قوة؟ اي قوة. شنو؟ ابصر فوق بيك فوق دم. هلا ما تاكلين، ايش بيك؟ شوف قبل تنتظرين وقت العشاء والغداء. يلا عمي جيني جيني، عندكم خبر حلو من تكملون. شنو؟ يعني يقولون خبر حلو شنو؟ مفاجأة مفاجأة عجيبة. تعال انا امك شنو تقول؟ ما عيونك. يلا يلا، بس أدو روحي المحل اشتري لنا شو اشتري. باباتي انا مسويت لكم بانكيك وسمبوسه وجبن وهنا لفات تسوون زعتر وخيار، يعني جيبي لنا بيبسي. يلا تعطيني فلوس، يلا اعطيك فلوس، روح جيبي لنا. هاك 2000، روح جيبي لنا فلوس بيبسي. بيبسي يعني شو تجيبي لنا؟ صخام باتشك. اي بيبسي. يلا تعال بدل ملابسك لابس في شو اسمه، تعال البس نعال. طبعا بعد نروح حافي. انتظروا خليه يجيب الباباس. طبعا شنو الخبر الحلو؟ من تخلصون اكل من عيوني اقول لكم شنو الخبر. يلا كم متحمس؟ شو متحمس؟ غير هم الجهال يعني لا إلا كلمة بس دردين مسافرين. شو تسافر؟ شبيه العراق؟ شبيه تخبل؟ سكتي سكتي بابا سكتي. اسمهم خليه يجيب الباباسي. يلا ولو انا ما احب الباباسي بس يلا. حسين وين؟ حسين فوق بغرفته. لعد ما استحيل عشان ناكل وحدنا. يا صدق، يلا هسه اروح اصيح له. حسين بعد كنا عاد جالس شويه ويجي ما عاد الاحساس ولا ضمير. شنو عشانه؟ عشانه زم زقنبوت. تعال شوف شنو. الله لأن التلازق بيه. يلا يمكن إذا أدوا رحت إلى الباب. تمام. أخ يمه أخويا ترى يعني باباس يعني ما جايب كريستيانو رونالدو وجورجينا. تعال بابا تعال. يا هاي بثقلي شو بثقلي. شفتي باباسي؟ إيه. يلا قعدوا خليني نعطيكم الباباسي. يلا هاكم ولا شكون لبسي جبت؟ هو بس يلا هذا روحي ضمي روحي ضمي. تمام وين الضمي؟ يعني وين بالمثلجة. يلا عشان ما يكفي هنا. يلا شنو الخبر؟ اكلوا وانا اقول لكم. يلا ماما ذات بيبسي روحي ضمي بالثلاجة. تمام والله ذلك يتك أدو شارب. تعرف شو اسوي بيك؟ شو تسوون بيه يعني؟ تعرف ضم هنا. يلا شو شنو؟ خلينا نروح اغسل المواعين. ايش عجب ما صحتيني اغسل وياك؟ لا اليوم شوية مو هواية بعد احسن. راح اخلي بالهاي ولا هي ما تغسل زين. هيك مشتريها لا تغسل صح ما تغسل زين بس يلا شو اسوي؟ احسن ما اقعد بداية واجلس. تعالوا تعالوا يلا قعدوا. الخبر الحلو متحمسة. شو الخبر؟ راح نروح دبي؟ قعدوا مو دبي. يلا يا ما يعني حصرتوني. يلا ادام وانا قاعد براسكم. يلا عم بابا الواقف انا صار راح اروح الغرفة. شوفوا باكر خالتكم راح تجي. قولي والله. اي والله خالتك بنين راح تجي. اي بنين. yes بنين بنين راح تجي. صار لي هواي ماما صار لي 4 سنين ما شايفتها. اي والله اخر مرة بعرس عمك. oh my gosh فرحانة. ماما عندهم جهال؟ طبعا عندهم. اي الزهرة ورضا. زهرة ورضا؟ اي اطفال؟ اي تقريبا قدكم بس رضا اكبر من ادو. اي yes. اي والله. شلون العشاء؟ حلو حلو. عندهم ولد كبار؟ لا ما عندهم. يو واني فرحت عبر راح تجي خالتي سارة. لا مو سارة راح تجي زهراء. يا عبر راح تجي خالتي سارة عندهم اثنين ولد كبار. هي هم قريب راح تجي. لا قريب قرية بالشمال هنا عادي. يلا ماما راح اروح غرفتي. شنو غرفتك؟ ما اعرف شو محبوسة بيها. ما عادي يعني. ابوهم راح يجي؟ لا بس هي زهراء والجهال. okay باكر يعني يجون. اي باكر. يلا بالليل. الله ضحك زهراء. هالشنو؟ هالشنو؟ الساعة 12 بعدهم ما نايمين. انا اعلمكم. والكل شنو هاي؟ يمه اسم الله الرحمن سكو. يعني الساعة يعني راح تصير بالوحدة وانتم بعدكم ما نايمين. بس والله انا عادة كبير، والله تظل للوحدة للثنتين سعادتي. انتم ما تنامون؟ يا ماما، يعني احنا ما نريد نسهر. اي لو اذا تسهرون، اي متحمسين لل battle، انتبهوا، يلا روح نوم، يلا يلا نوم، يلا يلا قدام قدام، روحوا فرشوا اسنانكم وللنوم. يا حبوبي ما فلت البارحة، فلتت كبي، شنو غير كل يوم يو شنو؟ يلا قدام، يلا يلا، خلينا نشوفون هنا من يدق علي. ابو منو؟ لعبة على الزهرة هاي منو؟ معلمتك. إيه، منو؟ إيه، يلا ايش تريد منك؟ بس لا مسويت لك سواية. لا لا، ما مسوي ما مسوي، انا هسه خبر عليك. فوق فوق، يلا يلا قدام، يلا يلا يلا، تمام تمام. لا يا الله، 1000، يلا تمام تمام، وفرشوا مو قبل النوم. شوف هاي زهرة ايش تريد. Hello ستي، شلونك؟ Hello، اقول لك بالنسبة البنتك ايش بيها؟ ضاربة شو اسمه؟ ضاربة لبنى بنت المديرة. شنو؟ بنتي؟ بنتي اني؟ اي ضاربة لبنى، بس شنو لبنى غير صديقتها؟ لا والله، دائما نشوف انت تتعارك عند شنو؟ على اساس احنا نحبها اكثر منها، بالعكس احنا ما نفرق بين احد. واضح كلش ما تفرقون. بس بالمناسبة انا بنتي مو مسوي شلون، بنتي اصلا ما علمتها على الضرب. شنو علته؟ غير ضاربة لبنى وجايتني تبكي ودمايه، شو السالفة؟ وصلت للدمايه عين. يلا bye bye. شلون سالفة؟ شنو؟ خب هاي اخت لبنى، ايه امها المديرة، ايه اختها خابرتني تقول لي خالة شو اسمه بنتك ضاربة بنتنا او اختي. شنو؟ هي اصلا در ما تضرب، صح تصيح وما ادري شنو وعصبية بس ما تضرب. ايه بدك لهم ضربة صديقتها لان اخذت منها الدفتر. والله ساعة هاي مقدورة بس مو تضرب بدون سبب. لا لا، ما معلمة هيك. يلا عاد عشان تكذب علي دائما تقول لي شنو الراسبة وتجي ماخذة 10 او 9. يلا خير، صدق خير. يلا صار خلينا نصعد فوق. شنو عشان الثلاجة فارغة؟ قل لك ايمن وعشان تجيب لنا مسواق، ما عندنا. شنو ما عندكم؟ ما عندنا لا طماطم لا دجاج لا لحم لا جبن، كلها خلصت اليوم على الغداء على العشاء. شنو ايش قد تاكلون؟ انت يلا باكر تجيب غصبا ما على راسك. خلنا نصعد فوقاني. شنو اني باكر راح بس ايش من الثلاجة، من الثلاجة، شنو من الجنطة. بس شنو اني راح اقول لك اني متأكد حسين وشهد قاعدين. اي طبعا، غير هم يسهرون كل يوم. والله تعال خلينا نشوفهم. حسين نايم، بين يمثل اولك جاي شاخر. ها وشهد هم نايمة، اي نايمة لان غرفتها مرتبة. اي طبعا، غير باكر راح تجي هاي. يلا تعال خلينا نفلت حتى نروح النوم. يلا يلا راح. تعالوا انتظرني، ايش بيك تخافين؟ اي والله خاف، شغل الضوء بسكتي يا ضوي. هو اصلا ما تبغى نثبت على ذا الضوء يا صدق، لازم يعني اذا الشغل هذا الضوء لازم يشتغل هذا. اي فانشب ما اشتغل الضوء، يو عادي لا بنشب انشب. يلا انتظرني انتظرني، ايش تبي؟ افتح شعلي. يلا فتحت، يلا تعال خل نروح النوم. يلا اقول لك ها متحمس الباكر؟ اي والله ما اعرف شلون راح انام. يلا نام واسكت. يلا خل اخلي مميتي هنا. قلت انا بلعب، انشب نام الى ما رايد روحك يعني. يلا خل قلت راح انام ملابسي انا احب بالصبح. صباح الخير. اخ والله تعبانة. يا جماعة حطيت لها هنا ساعة، يلا نكمل ساعة بيش. الساعة راح تصير بالوحدة. خام okay خليني بس اكيد هسه كلهم قاعدين. Yes، اليوم راح تجي بنين. حماس حماس. Okay صح، oh my God، حماس حماس. ما عدلت شوية بالغرفة، حماس. Okay، اول شيء قصدي ثاني شيء راح نخلي make up من الماركة او من SHEIN راح اخذ او من اصلا انا حلوة بالمكياج باحث ثقة. Oh my gosh، okay نحط حمراء. على عمي جمال جمال. Okay هسه شنو؟ اقعد انتظر والعب تلفوني. راح العب شو اسمه تلفوني على ماما يجون، يعني لما قالوا راح نجيب الثنتين الظهر او ب3 ان شاء الله. امها تقبل انه بنين تبات عندها، بس كنت ما راح يقبلون، بس يلا ان شاء الله انا اقنعها. الله ظهري مكسر. بيش الساعة؟ اح بالوحدة. شنو هاي؟ بس بالوحدة الا ربع، بعدني شو البس ثاني؟ اشوف شو عندي. انا ابوي اجى يعني نزلوا لي. لا مو يا اخي، شو البس؟ شو هذا مال الكلية؟ شو اين شو هذا؟ يلا نلبس هذا. ايش عندنا؟ ما عندنا شيء. خلينا نقعد. وين اقعد؟ اكل كرسي. خلينا نجيب الكرسي نقلب بالتيك توك، ما عندي شيء باوعه. يا الله، ولا لا يوزعني. بس الساعة وين؟ منين اعرف الساعة؟ بس الساعة بالوحدة الا ربع راح تصير. عزل عزال كل شيء ما لك. انا اروح اقول لشهد تلبسني. ولد شهد، ايش تردين؟ سمي ان شاء الله بقلبك، ايش تردين؟ خلصتينا، الله يخلصك من صباح اشوف وجهك ثاني السعودية. هسه المهم لبسي والله ما اعرف البس. كل من لابسه هذا، ليش نمشي؟ سكتي وتعال قوم طيب انا وين انت؟ يعني وين انت؟ تعالي. الله، هذا ايش؟ ليش ما تلبسيه؟ والله ما هذا مال عيد، مال عيد. لبسيه، لبسيه حلو. ومو مال عيد، مو مال عيد. مال عيد لبست فستانك. هذا شنو؟ خامباتشي. لا ولد، مال عيد ماما ضمته وانت البس هذا. هذا مال عيد. انت ما انتوا كل لبسكم مال عيد. لا بس صدق هذا مال عيد. يلا، مو هذا موضوعنا. امشط لك؟ طبعا، شوف شعري، حرب عالمية رابعه. تعال خليني امشط لك هيك حلو. عاد اشوف بالملايه. تعالي بغرفتي، غرفتي ما مهم. عرفتوني وحدي انتظر. هيك حلو؟ اي والله حلو، طلعت ملكة جمال العالم. حتى بيضني شوية. وش نفسك مالتي. يلا هسه تعال انت لبسك، امشط لك كيسي ما بي شعري اصلا تولد ما تهتمون. خلنا نضم هذا هنا هنا خليه. يلا احنا راح نقعد نلعب. اكيد عندنا ميز الكراسي. تروح اجيب، والله ما بي حيل عليك الله. يلا اروح اجيب لكم اياه. اي يلا، حتى هنا تلعبون. جيبي كرسي ثالث. قصدي بعد كرسيين، شو تسوون بيهن؟ جيبي كرسيين بعد رضا واختي. يلا هسه اروح اجيب. يلا هيك مرتب؟ اي مرتب. اذا تردون تحركوا تحركوا. خلينا نروح لغرفتي اني بعد.